والصحة، شلونكم؟ اقول لكم ايش خبصتونا بهذا الاردني؟ هذا الطيار اللي حرقوه داعش مدري شنو. ايش يعني ايش خبصتونا؟ مات الله يرحمه، okay، ماكو مشكلة. بس هاي الخبصة وهاي الضجة بالبلد يعني ليش مثلا؟ ها بابا ليش؟ ليش بابا؟ اشو ما مثلكم، اشو ما ضجيتوا على سبايكر اللي عساس 1700 واحد مات، عساس هم الاف مؤلفه، بس طمطموا عليه. طلعتوا مظاهرات اثنين لو ثلاث مرات بساحة التحرير لو بالعلاوي ورجعوكم، منعوكم من المظاهرات للعراقيين. ايش خبصتونا؟ واحد اردني مات قلبتوها للدنيا بابا. ليش يجي بابا؟ اه بابا ليش يجي بابا؟ ليش؟ ها؟ ليش ذول الشهداء اللي قاعد ننطيهم يوميا شنو بابا؟ بكل انفجار 100 و300 شهيد و400 شهيد، ليش بابا؟ ها؟ ايش بيكم؟ معقولة هيك يعني الغيرة انتهت على العراقيين جماعتنا؟ لو تعودنا على الموت، عجبنا الموت، موت وبرتقال وتفاح، فروها علينا، يلا فروها. ثور الشعبك وثور لوطنك وثور الشهدائك، مو تثور لي على شخص اردني الله يرحمه، شهيد راح، okay، ماكو اي مشكله، بس قلبتوها للدنيا قلب، حركتوا الفيسبوك، الانترنت انقلب. الاردن عدمت ذول الدواعش اللي بالسجون اللي عندهم، عدمتهم عدم، واحنا نتفرج على الدواعش بينهم وبين القوات المسلحة بالموصل وبغير مكان سواتر بيناتهم. ليش هيك بابا؟ ليش؟ احنا كليتنا غلط بغلط، X ب X، شعب غلط وما نحب المصلحة لبلدنا ابدا ابد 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 ابد، ما نحب المصلحة لشعبنا ولا لبلدنا. شخص واحد استشهد وانقلبت الدنيا، واحنا الاف مؤلفه، نسوان ترملت، اطفال تيتموا، ياما وياما ناس راحت. ها هي هاي انتو هيجي مع الاسف ما عندكم غيره على شهداكم اللي استشهدوا. وين الغيرة؟ شنو ماكلين لحم خنزير؟ لو غيرتنا دائما وحبنا ومصلحتنا وخوفنا وثرواتنا الغير ناس وغير دول، ايش فادتنا الدول؟ ها؟ ايش فادتنا؟ ما اقول لكم بس حكاية واحدة، مع الاسف عليكم، اي والله مع الاسف، اللي تثورون دائما لغيركم. كلكم تحجون انه انتم اساس تحبون العراق وخير العراق. حبوا نفسكم وبعدين حبوا العراق. ماشي؟ تحياتي لكم.